السلام عليكم يا أخوانا الطيبين. أقسم بالله العظيم وكتاب الكريم، ناس الدعم السريع ديل أنا قايلهم والله العظيم الناس ديل كويسين والناس، لكن أقسم بالله أنا ما بتفاجأ يوم بالأيام الكلام ده يحصل. هل تصدق؟ أنا أوريكم المعركة لما دورت، والله يشهد الله، والله يشهد الله، والله نايمين في العنابر. هاي ناس الجيش ديل والله نايمين في العنابر. عندي اخوي ود امي قام دق لي تليفون، قال لي: يا فلان، حاصل لكم شنو هنا في الخرطوم؟ قلت له: ما في اي حاجه، حاصل شنو؟ قال لي: جابوا هنا، قال في الناس المشتبكين في خرطوم هناك. طبعا في معسكر بتاع دعم السريع جنبنا هنا. كويس، قعدنا شوية كده، انا قال الكلام ده هزار، شوية كده البل ده قام دور. الناس ديل والله دقونا دقونا، والله لازم الناس ديل بسلاح ثقيل. كويس، والله لازم من دون الاساتذة عندنا الناس والله شفتها ما بتوقعوا ذاته، والله لا صلحنا لا اي حاجة ولا متوقع يوم بالايام الناس ديل يدقونا. لكن يا اخوانا للاسف في النهاية اين الجيش؟ بنشتغل بالتكتيك، بنشتغل بالخبرة. الناس دي داقنا ليوم كامل، داقنا ليوم كامل، لكن الحرب ده ليك وزمانك. الزول لما يكون قديم في الحرب وانت زول جاي جديد ما بتقدر. اقل عسكري هسه عندنا خدمته كم سنة؟ اقل عسكري ده لو ما عنده خدمته 17 سنة. معقول تحارب لك عسكري خدمته 17 سنة و20 سنة وما فوق؟ ها، معقول؟ الناس دي دقينا له بشنو؟ بالثنائي والرباعي والدوشكات، ها. لكن اقسم بالله لازم معسكرهم ده اين اكلناه بكلاشينكوف، بس اقول دماغ وخبره وتكتيك، شغلانين ما انتريا ولا كبر عضلات. والله هني ناس المظلات، ناس المظلات. كويس، والله بكلاشينكوف بس اكلنا الناس دي، لكن اكلنا كيف؟ تكتيك وعقل، ها، وتكتيك وعقل. احنا عندنا ميزة بنعرف نشتغل بها. كم سنة عمليات حرب، كم سنة عمليات حرب، 18 سنه، 19 سنه، واحد يكون قاعد في الغابة ده بس تيجيك بس دقيق. معقول؟ ها، والله لازم بكلاش كلاش تكتيك وعقل. الناس دول قبضناهم. اها، زول شال له مدفع قدر كده. يا اخوانا الحرب ده ذكاوه، لو ما عندك عقل وما عندك تكتيك ما والله ممكن تشيل السلاح الدنيا ده كلها ما بتقدر تنسف. عقل ودماغ.